السلام عليكم خوتي خواتاتي، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيدة. اليوم ان شاء الله غنحضر معكم بسكوي بدقيق الشعير بدون بيض، مكونات صحية، كيجي رائع لا في الشكل ولا في المذاق. كنتمنى يعجبكم، ديروا j'aime، بصمة، تبارطاجيو الفيديو مع الاهل والاصدقاء، ومشاهدة طيبة. بسم الله. في اناء غندير جوج كيسان ديال دقيق الشعير اللي غربلته من قبل. الكاس الاول قياس بكاس العنبه، الكاس الثاني نص كاس ديال دقيق القمح اللي غربلته حيت من النخاله الغليظة، جوج معالق كبار ديال الكاوكاو حمرته شوية حيت من القشرة وطحنته، جوج معالق كبار، ربع معلقه صغيرة ديال الملح، ما كاملش نص كاس سكر سنيده. ونخلط هاد النواشف. كيس خميره الحلويات 7 غرام، من احسن غربلوها. ربع كاس زيت نباتيه، دائما القياس بكاس العنبه. نبسس هاد المكونات جيدا. معلقه كبيرة مربى، ممكن تعوضيها بالعسل. نحيد الفوي. غندير معلقه مع مراش ديال الزبدة تكون رطبه. نخدمو مزيان. هذا البسكوي راه كيجي لذيذ بزاف بزاف. غنزيد نص معلقه صغيرة سكنجبير، نص معلقه صغيرة قرفه، نخدم هاد المكونات. رائحة ديال القرفه، سكنجبير وكاوكاو، زوينة بزاف بزاف. دابا غناخد كاس ديال الماء، قياس بكاس العنبه، الماء بارد، نزيد شوية بشوية العجينة تكون رطبه. كنزيد الماء وكنخدمها. الماء بارد خدتها من الروبيني، العجينة تكون رطبه. انا ما كاملش نص كاس ديال الماء بارد. غناخد ورق الزبدة، نرش الدقيق ديال الشعير ولا ديال القمح، غادي ندير العجين، نسرحو بالمدلك. غنسرحو. ناخد قطاعه. السمك ديال العجين ما يكونش غليظ بزاف، ما يكونش رقيق. دابا راه شعلت على الفران باش يسخن. الفران يكون متوسط الحرارة. دابا غنحطو في لاطه اللي درت فيها ورق الزبدة. العجينة اللي بقات هي كنسرحوها، تنطلقوها بالمدلك، كنخرجوا منها بسكوي. استمر هكا تنكمل. دابا غناخد عود الشواء، كنشعل على الفرن متوسط الحرارة. ملي كندخلو اللاطه كنقصو النار تكون مهيله، يطيب من التحت عاد نشعلو عليه من الفوق. دغيا كيطيب، النار تكون مهيله، نخلوه يطيب على خاطرو، يطيب من التحت عاد نشعلو عليه من الفوق. كيجي لذيذ بزاف بزاف. الشكل ديالو كيجي بحال لو كنشريو، ولكن المذاق ديالو رائع بزاف. استمر هكا تنكمل. ندخلو الفرن يكون متوسط الحرارة. ملي ندخلو اللاطه نقصو النار تكون مهيله، يطيب من التحت عاد نشعلو ليه من الفوق. بعد ما خرجتو من الفرن كيجي على هذا الشكل هذا، لذيذ ومقرمش. كنتمنى يعجبكم الفيديو، والى اللقاء فيديو قادم ان شاء الله. مع السلامة.